أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عن غزوة تبوك، وسأتناول اليوم مزيدا من تفاصيل هذا السفر. ضمن وقائعها ذكرت أيضا محاولة المنافقين إيذاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبيان ذلك. الحقيقة أنه كانت وراء غزوة تبوك مؤامرة مشتركة بين اليهود والنصارى والمنافقين. فلما فشلت مخططاتهم كلها وعجزوا عن القضاء على الإسلام ورسوله صلى الله عليه وسلم، وفشلت محاولات قتله صلى الله عليه وسلم مرارا، كانت هذه الخطة محاولتهم الأخيرة. ولولا النصر والتأييد الإلهي كما في الماضي، لكانت هذه المحاولة أكثر محاولات المنافقين نجاحا دون شك، إذ كان هلاك المسلمين في كل خطوة أمرا مؤكدا. ولكن الله الذي نصر المسلمين في بدر بطريقة لا تصدق، واستمر تأييده حتى غزوة حنين، والذي حفظ النبي صلى الله عليه وسلم في كل موقف خطير، قد أبدى المعاملة نفسها هنا أيضا. كان السفر من المدينة إلى تبوك كسفر في وادي الموت، فالوصول بسلامة إلى تبوك ثم العودة منها كافيين لإرباك المنافقين. ثم هروب جيوش قيصر الروم المدعمة أو عدم مواجهتها خوفا أمر مذهل آخر. وإن أصابت جميع القوى المعادية على حدود العرب هزة، فرأى أكثرهم في المجيء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم طالبين الصلح ودفع الجزية خيرا لهم. كل هذه الأحداث دمرت مخططات المنافقين، إذ لم يكن ليخطر ببالهم أن يعود النبي صلى الله عليه وسلم أو أي مسلم إلى المدينة سالما. لذا فلما بدأ جيش قوامه 30,000 العودة إلى المدينة رافعا علام النصر تحت قيادة نبيهم الحبيب صلى الله عليه وسلم، رأى المنافقون ضروريا أن يطلقوا سهمهم الأخير من كنانتهم، وهو ألا يصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة والعياذ بالله بأي حال. فخططوا لقتله صلى الله عليه وسلم. ليس مستبعدا أن هذه المؤامرة كان معدة سلفا كضربة أخيرة، زعما منهم أن المسلمين سيموتون أولا ويهلكون في الطريق أو في تبوك، وإن نجوا وأرادوا العودة فسيهلكون في العودة.
ويصح هذا القياس لأن كبار المنافقين لم يكونوا معهم، بل كانت جماعة منهم في الجيش، وما كانت تقصر في نشر الدعاية المعادية والسامة في كل فرصة، ولكن ما كان لهم أن يتشجعوا على خطوة كبيرة كهذه إلا إذا كانت مخططة سلفا. على أي حال، نفذوا هذه المؤامرة الخطيرة على نحو التالي: في العودة كان الطريق يتفرع في الوادي إلى طريقين: طريق واسع يمر بالميدان، وطريق ضيق يمر بواد عال وعصير. هذا الطريق كان مختصرا أيضا، وكان على الجيش المسلمين أن يمر من هذا الوادي. خطط المنافقون أن يجتمعوا عند ذروة الوادي عندما يمر الجيش كله، ويحدث ازدحام في ظلام الليل، إذ كان السفر ليلا، أنهم سيقتربون من ناقة النبي صلى الله عليه وسلم ويدفعونها بطريقة أو بأخرى إلى حافة الوادي، وسيقطعون حبال رحل، فتلقي به صلى الله عليه وسلم في الهواء والعياذ بالله، أو تسقط هي معه. وفي ظلام الليل سيعد ذلك حادثا فحسب، ولن يشك أحد في أنه كان هجوما بإرادة القتل. يقول عروة بن زبير: لما انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم من تبوك إلى المدينة، همت جماعة من المنافقين بقتله، واتفقوا على أنهم سيلقونه من ذروة عقبة في الطريق. ولكن أخبر الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم عن معاملة المنافقين هذه بوقت مناسب تماما، فأعلن ألا يمر أحد من العقبة إلا هو صلى الله عليه وسلم مع 3 صحابته. أي أعلن النبي صلى الله عليه وسلم أنه وحده سيمر بهذه العقبة، أما الآخرون فيمرون كلهم من الميدان. وهم حذيفة بن اليمان، وحمزة بن عمرو الأسلمي، وعمار بن ياسر. وأمر باقي الجيش بالمرور من الوادي الواسع. أفسد هذا التغيير المفاجئ في الطريق خطة المنافقين، ولكنهم لم يتراجعوا عن نيتهم الخبيثة، فاختاروا 12 أو 15 رجلا فورا، واتفقوا على أن يغطوا وجوههم بالثوب وينطلقوا سريعا إلى العقبة، ويركضوا الناقة ويرعبوها فجأة بحسب الخطة المتفق عليها سلفا، حتى يحدث الحادث الذي كانوا يتوقعونه والعياذ بالله. ففعلوا ذلك. وبينما كان النبي صلى الله عليه وسلم يمر في العقبة، سمع أصوات الناس، فاقتربوا منه صلى الله عليه وسلم وأرعبوا الناقة، فسقط منها بعض الأمتعة. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم حذيفة بالهجوم على هؤلاء المنافقين وطردهم، فأخذ حذيفة يضرب دوابهم بالعصا وقال: أعداء الله تنحوا. عرف المنافقون أن النبي صلى الله عليه وسلم قد علم بمكرهم، وما كانوا يريدون أن يعرفوا، فنزلوا من العقبة سريعا واختلطوا بالجيش. جاء حذيفة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا حذيفة، اضرب ناقتي من الخلف، ويا عمار سقها من الأمام، لتأخذ طريقها الصحيح بعد أن كانت قد خافت وجفلت. وفي رواية عن حذيفة أنه قال:
لما صرنا بالعقبة إذ ب12 رجلا قد اعترضوه فيها. قال فأنبهت رسول الله صلى الله عليه وسلم فصرخ بهم فولوا مدبرين. فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم هل عرفتم القوم؟ قلنا لا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، قد كانوا ملثمين ولكن قد عرفنا الركاب. لقد كان العرب يتعرفون من خلال المراكب أيضا. قال هؤلاء المنافقون إلى يوم القيامة، وهل تدرون ما أرادوا؟ وجه صلى الله عليه وسلم هذا السؤال لأصحابه الذين كانوا معه. يقول راوي قلنا لا. قال صلى الله عليه وسلم أرادوا أن يزحموا رسول الله صلى الله عليه وسلم في العقبة فيلقوه منها. قلنا يا رسول الله ألا تبعث إلى عشائرهم حتى يبعث إليك كل قوم برأس صاحبهم، وذلك ليعاقبوا ويقتلوا. قال لا، أكره أن يتحدث العرب أن محمدا قاتل لقومه. ورد في بعض روايات كان النبي صلى الله عليه وسلم على ناقته فنزل عليه الوحي، وكان حذيفة قريبا منه فنادى صلى الله عليه وسلم من هنا؟ قال أنا حذيفة. قال سأخبرك بسر لا تذكره لأحد. ثم سمى أسماء هؤلاء المهاجمين واحدا واحدا وقال قد منعت من الصلاة عليهم فإنهم منافقون. وفق الروايات أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن الأسماء 12 أو 13 أو 15. وبما أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر حذيفة بكتمان السر لم يشفه أبدا. فلما علم عمر أن حذيفة من شهود العيان لهذه الواقعة ويعرف أسماء هؤلاء، فكانت في خلافته إذا شك في أحد يأخذ بيد حذيفة في جنازته، فإن امتنع حذيفة علم عمر وترك الصلاة عليه. وورد في رواية في صحيح مسلم أنهم كانوا 14 أو 15، ولكن 12 منهم منافقون شاركوا في المؤامرة، و3 آخرون من الصحابة صعدوا العقبة، ولكنهم فعلوا ذلك لأنهم لم يسمعوا الإعلان باختيار الطريق الواسع فعذروا. على أي حال، لما أصبح الصبح جاء أسيد بن حضير سيد الأوس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره أن بعض المنافقين هموا ليلا بمتابعته في العقبة وقطع حبل الناقة ووخزها بشيء حاد لتركض حتى تسقطه. قال أسيد يا رسول الله فمر كل بطن أن يقتل الرجل الذي هم بهذا. ثم قال أسيد بحماس يا رسول الله هل نتركهم هكذا؟ متى ننتهي من مداراتهم وهم اليوم قليلون وأذلة وقد ثبت الإسلام؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أحب أن يقول الناس إن محمدا بعد انتهاء الحرب مع المشركين بدأ يقتل أصحابه. قال أسيد يا رسول الله هؤلاء ليسوا أصحابا لك ولنا. قال صلى الله عليه وسلم أليسوا يشهدون أن لا إله إلا الله؟ قال بلى، ولكن لا شهادة لهم.
لأنهم يرددون الشهادة بلسانهم، أما قلوبهم فخالية عن كل شهادة. قال صلى الله عليه وسلم: إنهم يعترفون بالشهادة ولو بلسانهم، لذلك لا أقتلهم. ينبغي للعلماء المزعومين اليوم والذين يفتون بقتل من يدلي بالشهادتين أن يضعوا نصب أعينهم قول النبي صلى الله عليه وسلم هذا. يقول حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: لما علم منافقو المدينة أنه لم يحدث قتال وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد بسلامة، فهموا أن أسرار نفاقهم قد انكشفت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنهم لن ينجوا من العقاب الآن. فعينوا بعض الرجال في طريق ضيق جدا على بعد من المدينة لا يمر فيه إلا راكب واحد. فلما اقترب النبي صلى الله عليه وسلم من المكان أعلمه الله تعالى بالوحي أن العدو مختبئ على جانبي الطريق، فأمر صحابيا أن يذهب ويتفقد الأمر. فركض ووصل فرأى بعض الرجال مختبئين كما يختبئ المهاجمون. هناك روايات متعددة بهذا الخصوص، وإحداها هذه الرواية التي ذكرها المصلح الموعود. فلما وصل صحابي إليهم هربوا، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يرى المطاردة مناسبة. لما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، بدأ المنافقون الذين لم يشتركوا في الغزوة يقدمون أعذارا مختلفة، فقبلها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن قد حان الوقت لكشف حقيقة المنافقين للمسلمين، فقد تحقق ذلك. وعلى كل حال، فإن بعض الروايات تختلف في كيفية اختباء هؤلاء أو تقدمهم أو كيفية تصرفهم، ولكن الحادثة المذكورة واحدة في كل المصادر، وهي أنهم حاولوا إلحاق الضرر بالنبي صلى الله عليه وسلم في ذلك الوادي الضيق، والعياذ بالله. وكما تقدم ذكره، فإنه بعد فتح مكة ازدادت وتيرة مؤامرات المنافقين، ولما رأوا أن قبائل العرب المحيطة بما فيها قبائل اليهود قد فقدت قوتها وأصبحت خاضعة تماما، خططوا لاستجلاب العون من قوة خارجية كبيرة مثل قيصر الروم. وفي الوقت نفسه وضعوا برنامجا لبناء مركز دائم في المدينة يجتمعون فيه باستمرار لنسج المكايد ضد الإسلام والمسلمين وتخزين الأسلحة وغيرها. ولكن هذا المركز يجب ألا يشك فيه المسلمون الآخرون. فجأة ظهر أبو عامر الذي كان غائبا عن الأنظار منذ مدة، وأخذ الذين كانوا يقومون بالدعاية للمنافقين يلقبونه بأبي عامر الراهب، وهو قد اقترح عليهم أن يبنوا مسجدا في قباء ليتخذوه كالمركز. نجد في التاريخ عن أبي عامر أنه كان مشهورا بالراهب وينتمي إلى الخزرج، وقد ورد ذكره في الخطب السابقة. كان أبو عامر قد ذهب إلى مكة إثر قدوم النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وحرض قريشا على حرب النبي صلى الله عليه وسلم، وقال لهم: أنا معكم وقومي تحت إمرتي، عندما ستحاربون محمدا سوف نلحق بكم. ثم شارك مع قريش في غزوة أحد،
ولما رأى ازدهار الإسلام أصابه اضطراب كبير وبدأ يحترق حسدا وكمدا، وهو الذي كان قد أمر بحفر الحفر في ميدان أحد، فوقع النبي صلى الله عليه وسلم في إحداها فأصيب إصابة شديدة. وكان أبو عامر حين بدأ القتال نادى قومه قائلا: يا أفراد قبيلتي، أنا أبو عامر. ولكنهم كانوا قد أسلموا فردوا عليه: لا مرحبا بك أيها الفاسق. فلعنوه ولاموه، فقال: لقد فسد قومي كثيرا بعدي. ثم انتقل كثير من قبيلة أبي عامر الذين كانوا يعادون رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مكة، فالذين لم يسلموا كانوا قد انتقلوا معه إلى مكة، وكان عددهم نحو 50 رجلا. ورد في روايات أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا على أبي عامر أن يموت بعيدا عن وطنه وحيدا غريبا. وفي رواية أنه لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة زاره أبو عامر فسأله: إلى أي شيء تدعو يا محمد؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أدعوك إلى الدين الحنيف الذي تدعي أنك تبحث عنه. فقال: أفأنت على ذلك الدين؟ قال صلى الله عليه وسلم: نعم وبكل تأكيد. ثم دعاه النبي صلى الله عليه وسلم إلى الإسلام فأبى، وسب النبي حسدا، وقال مستهزئا: أينا يكون كاذبا فليمته الله غريبا وحيدا. وكان يقصد النبي صلى الله عليه وسلم، فرد النبي صلى الله عليه وسلم: أجل، هذا ما سيفعل الله بالكاذب حصرا. ثم ظل أبو عامر ينهى قومه عن اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويطلب منهم بإلحاح ألا يطيعوه صلى الله عليه وسلم. بينما كانت معجزات النبي صلى الله عليه وسلم وكراماته تظهر يوما بعد يوم، وكان يكثر أتباعه أيضا، وخاصة أفراد قبيلة أبي عامر، مما زاده غيظا. فبنى بتعاون المنافقين مسجدا يعرف في تاريخ الإسلام بمسجد الضرار، ليجمع فيه الناس ويتكلم معهم ويصدهم عن اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أن أبا عامر قال لأتباعه من المتآمرين: ابنوا مسجدا واتخذوه قاعدة عسكرية وتجهزوا للحرب، وأنا ذاهب إلى قيصر الروم لأتي بجيش جرار لكي نتمكن من إخراج محمد وأصحابه من المدينة. ثم توجه إلى الحكومة الرومية وقابل قيصر ملك الروم، وحاول تحريضه على حرب النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين، وقال له: إنهم لشرذمة قليلون من الضعفاء، وأعداؤهم كثيرون، لا تخشينهم مطلقا، وإن تركتهم اليوم سيكونون خطرا على مملكتك غدا. فأقامه قيصر الروم عنده ووعده بالنصر. وكتب أبو عامر إلى أتباعه الخبيثيين المتآمرين يبشرهم بأنه سيهاجم المدينة المنورة بجيش عظيم قريبا، وأمرهم بإعداد مكان خاص له. فمن أجل ذلك بنى المنافقون في قباء مسجدا يقال له مسجد الضرار.
ولكن رغبته هذه أيضا لم تتحقق، فمات في الشام غريبا وحيدا. كان قد دعا بنفسه ضد النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن دعاه انقلب عليه هو. وفي سنة وفاته اختلاف، فعند البعض مات في العام 9 الهجري، وعند البعض كان وفاته في العام 10، ومن المؤكد أنه مات وحيدا. فلما فرغ المنافقون من بناء المسجد جاءوا النبي صلى الله عليه وسلم وطلبوا منه أن يصلي فيه. ومن حكمة الله أنهم طلبوا منه صلى الله عليه وسلم افتتاح هذا المسجد المزعوم حين كان النبي صلى الله عليه وسلم يتجهز للخروج إلى تبوك. فقالوا: يا رسول الله، إنا قد بنينا مسجدا لذي العلة والحاجة والليلة المطيرة، وإنا نحب أن تأتينا وتصلي بنا فيه. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنني الآن مشغول وعلى سفر، عندما نعود من السفر فسوف نصلي هناك. فلما رجع النبي صلى الله عليه وسلم من تبوك ونزل بذي أوان، وهي على بعد ساعة من المدينة، نزلت بحق هذا المسجد الذي بناه المنافقون الآية الكريمة: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا مالك بن الدخشم وسيدنا معن بن عدي وأمرهما بهدم مسجد الضرار. وفي بعض الروايات أرسل معهما أيضا سيدنا عاصم بن عدي وعامر بن السكن والوحشي قاتل سيدنا حمزة وسويد بن عباس أيضا. وقد ورد في شرح زرقاني أن من المحتمل أن يكون أرسل 2 أولا ثم 4 للمعونة. على كل حال أرسلهم صلى الله عليه وسلم لهدم مسجد الضرار وحرقه. فوصل كل هؤلاء سريعا إلى قبيلة بني سالم. فقال مالك رضي الله عنه لصاحبيه: أنذراني حتى أخرج إليكما. فدخل إلى أهله وأخذ سعفا من النخيل وأشعل فيه نارا، ثم أتوا مسجد الضرار بين المغرب والعشاء وحرقوه وهدموه حتى وضعوه بالأرض. وكان الذين بنوا ذلك المسجد موجودين هناك، ففروا عند اشتعال النار فيه. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة عرض على عاصم بن عدي مكان المسجد ليتخذه دارا. فاعتذر عاصم وقال: يا رسول الله، ما كنت لأتخذ مسجدا قد أنزل الله فيه ما أنزل دارا، ولست بحاجة إليه، ولكن أعطه ثابت بن أكرم فإنه لا منزل له. فأعطاه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثابت بن أكرم. وقد ذكر ابن إسحاق أسماء المنافقين الذين بنوا مسجد الضرار، وكانوا 12 شخصا. وهذه من أبرز الأمثلة على رحمة النبي صلى الله عليه وسلم الواسعة
وسعة صدره وعفه وصفحه، حيث أنه رغم تعرضه لمؤامرات خطيرة لإيذائه بل لاغتياله، ورغم أنه قبض على المنافقين المتآمرين متلبسين فيها، إلا أنه صلى الله عليه وسلم يعفو عنهم في كل مرة، ولا يعاقبهم إلا إذا كان هناك خطر يهدد الدولة والنظام. وفي هذه الحالة أيضا كانت العقوبة بقدر ما يقضي على الخطر فقط، مع أنه كان بإمكانه أن يوقع بهم أقصى العقوبات. لقد قال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه وهو يتحدث عن مؤامرات المنافقين: لقد أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم بالوحي أن يهدم المسجد الذي بناه المنافقون في قباء لكي يجتمعوا فيها بحجة الصلاة لنسج المؤامرات، وأن يجبرهم على الصلاة في مساجد المسلمين الأخرى. ومع ارتكابهم هذه الجريمة الكبرى، ومع علم النبي صلى الله عليه وسلم بتورطهم فيها، إلا أنه لم يعاقبهم بأي عقوبة بدنية أو مالية. ونجد ذكر تعبير النبي صلى الله عليه وسلم عن حبه للمدينة والأنصار كالآتي: قافل النبي صلى الله عليه وسلم من تبوك إلى المدينة بعد سفر استغرق حوالي 2 شهرين، فعبر عندها عن عظيم حبه للمدينة لأهلها، حيث إنه لما أشرف على المدينة قال: هذه طابة، وهذا أحد، جبل يحبنا ونحبه، وهذا أحد جبل يحبنا ونحبه. وطابة أحد أسماء المدينة المنورة، ومعناه الطيبة راية. وندرك من هنا مدى حب النبي صلى الله عليه وسلم لكل مكان من أماكن المدينة. وقد ذكر صلى الله عليه وسلم جبل أحد خاصة لأنه لم ينس قط قصص الإخلاص والوفاء التي سجلها الصحابة بدمائهم الزكية. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إني متعجل إلى المدينة، فمن أراد منكم أن يتعجل معي فليتعجل. ثم قال: ألا أخبركم بخير دور الأنصار؟ قالوا: بلى. قال: دور بني النجار، ثم دور بني عبد الأشهل، ثم دور بني ساعدة، أو دور بني الحارث بن الخزرج. وفي كل دور الأنصار يعني خيرا. ثم يقول راوي: فلحقنا سعد بن عبادة، فقال له أبو أسيد: ألم ترى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الأنصار فجعلنا أخيرا؟ فأتى سعد النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، خيرت دور الأنصار فجعلتنا أخيرا. هذا يعني أن الصحابة كانوا يرون أيضا أين مكانهم في من يثني عليهم النبي صلى الله عليه وسلم. فقال صلى الله عليه وسلم: أوليس بحسبكم أن تكونوا من الخيار، أي يجب أن يكفيكم أني ذكرتكم وجعلتكم في عداد الأخيار. وكما سبق بيانه، فإن الذين تخلفوا عن غزوة تبوك كانوا فريقين كبيرين: أحدهما المنافقون الذين أظهر الله تعالى سخطه عليهم، والآخر جماعة من المؤمنين المخلصين الذين أرادوا الخروج للجهاد، ولكنهم إما كانوا فقراء جدا فلم يجدوا مع كل جهدهم وسيلة ولا زادا يمكنهم من الخروج،
أو كانوا مرضى أو معاقين فلم يتمكنوا من الخروج. وقد تقبل الله تعالى عذرهم في القرآن الكريم في سورة التوبة الآيتين 91 و 92. فقد نقل البخاري رواية بأن النبي صلى الله عليه وسلم لما اقترب من المدينة عندما عاد من غزوة تبوك قال: إن أقواما بالمدينة خلفنا ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا فيه. فقال الصحابة مستغربين: كيف كانوا معنا وهم جالسون في المدينة؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إنهم في المدينة وحبسهم العذر من مرض أو غيره. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قفل من تبوك شكر الله تعالى وقال: الحمد لله على ما رزقنا في سفرنا هذا من أجر وحسنة، ومن بعدنا شركاؤنا فيه. فقالت عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، أصابكم السفر وشدة السفر ومن بعدكم شركاؤكم فيه، ومن هؤلاء؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بالمدينة لأقواما ما سرنا من مسير ولا هبطنا واديا إلا كانوا معنا، حبسهم المرض فنحن غزاتهم وهم قاعدتنا في بيوتهم، والذي نفسي بيده لدعوهم أنفذوا في عدونا من سلاحنا. أي أن الدعوات الكثيرة التي دعوا بها وهم في بيوتهم قد استجابها الله تعالى. يذكر أنه عند رجوع النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك خرج أهل المدينة لاستقباله استقبالا حارا. فقد كتب أنه عند عودته صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك خرج أهل المدينة من رجال ونساء وأطفال، وكلهم مفعمون بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وشوقهم لرؤيته وزيارته، حتى إنهم خرجوا من المدينة إلى موضع ثانية الوداع وأخذوا ينشدون هذه الأبيات: طلع البدر علينا من ثانيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. إن استقبال أهل المدينة للنبي صلى الله عليه وسلم بهذا الشعر وبهذه المشاعر الجياشة ذكر في مناسبتين. الأولى حين قدم النبي صلى الله عليه وسلم مهاجرا من مكة إلى مدينة، وثانيا حين دخل صلى الله عليه وسلم المدينة راجعا من غزوة تبوك. ويرى بعض شارح الحديث مثل العلامة ابن حجر الأسقلاني شارح صحيح البخاري أنه من الممكن جدا أن تكون الأشعار التي ورد ذكرها في رواية عن السيدة عائشة رضي الله عنها مرتبطة بعودة النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك، لأن الناس ومعهم الأطفال استقبلوه حينها عند ثانية الوداع، إذ كان استقبال العائدين من جهة بلاد الشام يكون في ذلك الموضع. ولما سمع أهل المدينة بخبر عودة النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك خرجوا فرحين لاستقباله خارج المدينة عند ذلك المكان، كما يروي السائب بن يزيد: أتذكر أنني خرجت مع الأطفال إلى ثانية الوداع لاستقبال رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما كان راجعا من غزوة تبوك. وقد ذكر الإمام البيهقي أيضا أن الأطفال استقبلوا النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الأبيات عند رجوعه من تبوك إلى المدينة. وعلى كل حال فمن الممكن أن يكون هذا الشعر قد أنشد في كلا المناسبتين، ولكن إنشاده عند الرجوع من تبوك هو الأرجح،
لأن أهل المدينة خرجوا في تلك المناسبة وقد غلبتهم مشاعر الفرح لرؤية النبي صلى الله عليه وسلم، خصوصا وأن المنافقين كانوا قد أشاعوا أخبارا كاذبة حول تلك الغزوة. فلما جاءهم الخبر بأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه عادوا سالمين، كان ذلك كالماء الذي يسكب على زرع يابس. ولذلك خرج مسلمو المدينة صغارا وكبارا، نساء ورجالا، لاستقبال النبي صلى الله عليه وسلم. وعلى الرغم من أن إنشاد هذا الشعر عند الهجرة من مكة أمر ممكن، وأن التعبير عن المحبة قد وقع في المناسبتين ولا حاجة للجدل في ذلك، ولكن الثابت أن حبهم للنبي صلى الله عليه وسلم بعد قدومه إلى المدينة كان أعظم بكثير مما كان في أول الهجرة. هناك وقائع أخرى من السيرة أيضا، وإن شاء الله تعالى سأتناولها في المستقبل. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.